السلام عليكم، انا ميا واليوم راح نحكي لكم التجربه تاعي مع الصحه تاع البيبي، لا سونتي دو بيبي. على بالكم بلي البيبي حاجه فراجيل، ما عندوش مناعه، يمرض بزاف، لازم نحاضروا عليه. السخانه اللي يتحملها ماشي كيما نتحملو حنا، البرد اللي يتحملو هو ماشي كيما اللي نتحملو حنايا. لازم نحافظوا عليه كيما يقولوا في قوقعه تاع نظافه، نقيوه بيان، نحضروا عليه من البرد، نلبسولو مليح ايتو. مي مالغري تو يمرض. اليوم حنوري لكم التجربه تاعي مع البيبي تاعي. بون، هو لو بيبي يقول لك وقتاش يبكي، اذا كان جيعان، اذا كان نعسان، اذا كان وسخ حوايجو، اذا كان مريض، اذا كان بردان. جينيرالمون هادو هما الاسباب، ولا كان خايف تاني. نورمالمون هادو هما الاسباب تاع البكا. مع الوقت تعودي على الرنه تاع البكا تاعو، تولي وحدك تفيقي، الا راه جيعان، الا راه نعسان، الا راه مريض، الا راه كذا. المرض، انا واش جربت لي غاز، جربت الحمى، جربت كي يضربوا الريح. هادو 3 عفايس اللي جربتهم، وثاني كي ختنتلو دوك نفهمكم واش درتلو كي ختنتلو باش برادي بالخف. بون، لي غاز واش شريت تيزانه من عند العشاب، شريت دواء تاع لي غاز، وتيزانه من عند الفارماسيان. الدواوات تاوعو شريت تاع الحمى، شريت دوليبران، شميعات. شريت لا كريم تاع وجهو كي ينوضوا الحب هذا كي يبوسوه بزاف. شريت له بيافين من داك كي تهرى رجليه متقاشر. مي بو كي ختنتلو وشريت له لي سال كي موالف يتقيالي، كي يتقيا نشرب له الملح. كي ضربوا الريح شريت له المشني هذا وهذا، بيان سور لو ترمومتر باش نقيس له السخانه. شريت له فيزيولوجيك ولا سورينغ لي كوتونتيج باش نقيلو نيفو كي يكون معمر. لي كومبريس لقطن دواء الاحمر و داكان وزيت الزيتون، هادو الا كان جرح ولا حاجه. نبداو مع لي غاز. بون، انا كي زاد كنت كيما فهمت لكم في لا فيديو اللي فاتت، الحليب اللي كنت نمدلو دارلو لي غاز. دونك كي رحت للبيدياتر لا بروميير سيمين، السمانه الاولى فري ولا ما يرقدليش ويبكي بزاف في السطر تاع لي غاز. دونك شريت له كولي بريف. فوالا، شريت له هذا كولي بريف غالي شويه، يدير 250 الف. ديري له 6 ليغوت في فمو قبل ما تعطيه يشرب. كل ما قبل ما تعطيه يشرب ديري له 6 ليغوت في فمو. هذا نحالو لي غاز تري افيكاس، بزاف افيكاس. تمتم نحالو لي غاز. وليت نعطيلو هذا ملي كان في عمرو سمانه. بيسك انا ما نحبش دواوات، ما نحبش عفسه شيميك، وليت دورتها عفسه تقليديه اللي هي لي تيزان كاين زوج. شريت له هذه وشريت هذه تيزانه عند العشاب، تيزان نيميرو 8 فيتو فارم. هذه بزاف افيكاس. وشنو انا ما عجبتنيش بزاف، صح يرقد كي يشربها يرقد، بصح ما فيهاش الاخرين ما نفعتنيش. دونك انا واش درت له الخلطه تاعي بيسك جو سي فارماسيان. دونك شريت من عند العشاب، شريت له تيزانه لا فيرفان نورمال، هادي تكالميه. لا فيرفان حنا كي نشربوها كي تكون مريضه تشربي لا فيرفان، هادي تكالميه. شريت له زريعه البسباس مع الحلبه مع الكمون حب. الوغ الكمون ينحي لي غاز، الحلبه ديروا لابيتي، وزريعه البسباس كيف ديروا لابيتي وتنحي الغاز، ولا تيزان لا فيرفين تكالميه. دونك انت كي تخدمي له تيزانه هذه راح يتكالما، يروحوا له لي غاز ويديروا لابيتي. هي لا تيزان هذه يعطيها له دو بريفيرونس في الليل. الا كان مريض بالحمى مليحه ديريها له، ديروا لابيتي وتكالميه. الا كان عنده لي غاز تنحي له لي غاز. يتسمى انت على حسب الحاله تاعو. لا شتي كان مريض عطيتيها له باسكو راهو مريض، باسكو به الحمى. الا عطيتيها له باسكو في عنده الحمى ولا ضربوا الريح، كديري له شويه زياده الورق ونقصي له العفايس الاخرين. ديري له بزاف تيزانه لا فيرفين
ونقصي له العفايس الاخرين. الا درتيها له على جال الغاز ديري له شويه زياده الكمون حم، ونقصي له الحلبه والتيزانه والعفايس الاخرين. دونك سا ديبون واش حبيتي ديري بها لا تيزان هذه. هو مادامو صغير ما تكثريلوش بزاف، ما ديريهالوش بزاف دوزي، ما ديريهالوش بزاف دوزي. دونك عندك ديري له في كاس ما، ديري له زوج ورقات تيزانه في قيس في مقدار كاس ما، زوج ورقات تيزانه، واحد 4 حبات حلبه، واحد 6 حبات كمون، واحد 6 حبات زريعه البسباس. هادو ديريهم في قيس كاس ما، حطيهم فوق النار. كي يبدا يغلي واحد 2 دقائق طفي لها، خليها في هذاك الماء سخون باش تطلق، باسكو كان نخليها تغلي يروحوا لها لي زيفي تاعها. دونك خليها تطلق. كي تروماركي الحبه تاع الحلبه هذيك تنفخت تما، صفيها خليها تبرد واعطيها له يشربها. اعطيلو ماكسيموم 2 خطرات، اعطيلو في الليل على 3 سوايع زيديلو. الا كان مريض ولا كان عنده بزاف الغازيتو، هي نورمالمون في الليل باذن الله تسمعيلو يخرج الغاز ويريح. عندك تاني بور لي غاز كاين دي ماساج ديريهم له. لقيت في انترنت وحده قالت لك ديري في كومبريس، ديري زيت الزيتون مع الكمون حطيها له فوق السره. انا جاوبتها له ديجا، انا عفساني نديرها فوق السره، ما نحبهاش، نخاف بيسك السره تاع البيبي ماشي كيما تاع واحد كبير، راهي مجال مفتوح، ندير له كمون ولا الاخر نخاف عليه. مي مالغري تو درتها له تحت كرشو ما نفعتوش فريمون. دونك انا هذه اللي عجبتني في عفايس تاع حشيش ايتو حشاوش وكامل. كاين لي ماساج قلت لكم، كاين ماساج لي افيكاس، سوا ديري له ماساج هكاش ولا كتطبعي من عكس عقارب الساعه، طبعي من جهه لجهه شغل كي كيطبع هذاك الغاز داخل الكولون تاعو، هذه افيكاس. ولا تجيبي له رجليه لصدرو، تجيبي له رجليه لصدرو بصح بلا عقل، ديري له شغل ماساج هكا تحسي باللي راكي طبعي له برجليه، طبعي له لهنا يتزير ويولي يخرج. انت كي تكوني ديريها له اصلا هو يولي يخرج لي غاز. هذا مشكل ما كاش جامي سمعت في حياتي، يعني كاش بيبي ما كانش عنده مشكل تاع لي غاز لو كان خطره في حياته. دونك لي غاز قلت لكم انا استعملت كولي بغاف اليامات الاولين، وبعد حبستو وبدلت له الحليب وليت نعطي له لا تيزان كي يكون عنده مشكل تاع الكولون تاع لي غاز. باسكو لي غاز هادو منين يجو عندك؟ يجو من الحليب، من التركيبه تاع الحليب، ويجو من الهواء اللي يشربو كي يشرب الحليب. لا فيديو اللي فاتت وريت لكم لي بيبغون اللي يستعملهم اللي ملاح باش ما يدخلولوش الهواء، وريت لكم الحليب اللي نستعملو باش ما يديرلوش بزاف لي غاز. الحليب نعطيه نوكسي كونفور، وكي نشرب له الحليب دائما لازم نقرعوه، نحطوه على صدري، نحطوه هكا على صدري، نخليه واقف لمده ماكسيموم 4 ساعات. في 4 ساعات هو يكون تقرع. الا ما تقرعش فوق 4 ساعات حطيه، وإلا شتيه ما تقرعش خطيه شويه من جهه ظهره، من جهتك اليمنى، يسمى من جهه تاعك اليمنى، من جهه الاستوما، بلا عقل برك ماشي بزاف، يعاونوا باش يطلعوا لي غاز ويتقرع. دو بريفيرونس قرعيه باش ما يتقيالكش وما يجيش بروبليم تاع لي غاز. ومام كي ترقديه مور ما ديري له تعطيه حليب، رقديه على ظهره ماشي على جنبه، باش كابابل يتقلب على وجهه، على ظهره بصح وجهه دوريهولو مره على اليمنى مره على اليسرى، مره في الوسط. كي يكون نايض رقديه في الوسط، كي يرقد حطيه مره على اليمنى مره على اليسرى باش ما يجيش الراس هذاك ما يتلاطالوش من اللور. دونك لازم ترقديه مره هكا مره هكا، وما ترقديش على ظهره كي يرقد سورتو مور الحليب، باسكو من داك بعد الشر يتقيا، وكان يكون راقد على ظهره لقيا هذاك يعاود يبلعو يعاود يتنفسو، وكان يقدر يصرالو اختناق بعد الشر. فوالا هذه بالنسبه لي غاز. كاين تاني كي يضربوا الريح، بون هي الحمى بيان سور تشري ترمومتر، هادو لي ترمومتر تاع دوك الكترونيك ماشي كيما تاع الكي تاع زئبق، شعليه عندك لابارتي هادي دخليها له دو بريفيرونس ما ديريلوش في فمو، ما ديريلوش تحت يدو، ما ديريلوش في ودنو، ديريها له من تحت حاشاك من فتحه الشرج. كي تدخليها عبزي لو بوطون، بعد كي تسمعيه يصوني اقراي هنايا. هي يقول لك وقتاش تكون عنده الحمى كي يكون 38 درجه، من 38 درجه وطلع يتسمع عنده حمى. هو لو بيبي كيفاش تنحيو الحمى؟
الحمى تاع لو بيبي جينيرالمون ما تعطيلوش دواء، ايفيتي دواء ماكسيموم 38 راهو عنده الحمى. واش ديري؟ نقصيلو حوايج، ما تلبسيلوش بزاف حوايج، وديريلو عفسه شامخه في الجبهه تاعو ولا في كرشو، بصح ما تكثريلوش حوايج، نحيلو حوايج، ايفيتي دواء ماكسيموم. وقتاش تعطيلو دواء؟ غير الا كان 40 ولا كان فريمون محبش تحبط، تعطيلو دوليبران. دوليبران عطيلو نص، هي دوليبران هادي دير 12500. دوليبران تاع 100 الحبات اللي داخل تلقايهم باللي يتقسموا على زوج، انتي ديريلو نص، ديريلو نص كل 6 سوايع. الحمى ديريلو نص كل 6 سوايع. مي هادي اذا فريمون نحيتيلو حوايج واش مختيلو راسو وما حبش يهبطلو سخانه. عندك تاني هاد لا كريم لو كابريد 0.1%. هذه شريتها 25,000. هذه بيسك لو بيبي سورتو كي يكون صغير الشهور الاولين بون الناس يحبوا يبوسوه بزاف وينوضوا الحب في وجهه، ينوضوا الحب، وإلا ما داويتش الحب هذاك تولي لابو تاعو حرشه، يولي وجهه حرش حمر، من داك يولي مايل للاسوداد. ديريلو هذه مره قبل ما يرقد ولا كي يرقد في الليل، ديريها له مره لمده 10 ايام يتنحالو. شريتلو تاني بيافين هادي من داك كي نلبسلو القاشر يتهرى بين صباعتيه، سورتو الا كان شتا ولا دوشتيلو ما نشفتيلوش مليح رجليه ولبستيلو القاشر هكا كيتهرى، ديريلو بيافين بزاف افيكاس، دير نورمالمون 30,000 الا شفت مليح. شريتلو تاني هادي بون لو بيبي تاني تخافيه من الحمى وتخافيه كي يتقيا. شريتلو لي سال هادو املاح اعاده التمليح، دير نورمالمون قيل 10,000 الوحده ولا 8,000، دير 8,000 نورمالمون. ما تزيديش كامل، تحسي وليدك يتقيا الحاجه الاولى اللي تخافيها يروح له الماء والملح قبل ما تخمري حاجه اخرى. دونك ديريلو هاد الاملاح هادي انا دائما تكون عندي في الدار باش ماشي دقيقه الخام نمشيها من الفارماسي. دير 8,000 برك. شريتلو تاني هادي لا كريم ميبو، شريتها لختانه، دوك نفهم لكم من بعد واش نستعملها. بون كي ختنتلو لوليدي هي نورمالمون ختانه دو بريفونس خليلو كي يكون صغير، خاطش كل ما يكبر كل ما يصعب باش يطول باش يبرى. انا ختنتلو كان في عمره 3 شهور الحمد لله، اون سيمين برالي، 3 ايام برا، مي باش برا كومبلي سمانه برالي كامل. واش درتلو؟ دواء الاحمر، قطن، زيت الزيتون. الدواء الاحمر اليامات الاولين تفرغيلو برك، ما ديريلوش القطن باسكو يكون مجروح ايتو. شريلو لاكوش انا كان يلبس نيميرو 4، انا شريتلو نيميرو 6، شريلو الكبيره كامل، لاكوش الكبيره كامل باش كنت تخليه عريان يوسخ ايتو يبوليتو. انتي شريلو لاكوش الكبيره كامل، انتي غير تجيبيه من عند لو ميدسان عند لو شيروجيان، فرغيلو دواء الاحمر كل 2 سوايع، فرغيلو دواء الاحمر نهار وليل، فرغيلو دواء الاحمر. هذا دواء الاحمر واش يدير؟ ينشفلو الجرح، ينشفلو الجرح باش يبرى. دونك خليه، ديريلو دواء الاحمر، غلقي لاكوش، غطيه برك لاكوش، صبري واحد 10 دقائق قيس ما ينشف دواء الاحمر، بعد فرغيلو شويه زيت الزيتون. زيت الزيتون هادي واش دير؟ باش الخياطه هذيك ما توجعوش وباش تتحل الخياطه، بس الخياطه نورمالمون الخيط يطير وحده، بصح الا كان دايرو غير دواء الاحمر جينيرالمون الخيط يحبس. دونك انا نديرو شويه زيت الزيتون. زيت الزيتون سورتو 3 ايام الاولين كل ما نديرو دواء الاحمر نستنى 10 دقائق نديرو زيت الزيتون، ومن بعد ما ديريوش كاع القطنه باسكو في الاخر يوجعو. ولبسيلو لاكوش الكبيره كامل، شري لاكوش نيميرو 6 الكبيره كامل، لبسيها له باش تجي عريضه، ونفخيها بيدك باش ما تقيسوش، باسكو كي تقيسو توجعو. كنديرو الغدوه الاحمر توجعو كابابل تلصق فيه لاكوش هذيك، سي بور سا نديرو زيت الزيتون. انا الخياطه ما تنحاتليش كامل، نحاولي غير جوج، وكان دارلو 4 بوين، نحاولي غير جوج، الاخرين نحيتهم وحدي بالعقل فتحتهم وتنحاو.
هذه بالنسبه لختانا. هو قال لي ديري له لا كريم هذه ميبو، هذه شيتها 200,000، هذه كنت استعملتها انايا وريت لكم في لا فيديو اللي فاتت. هذه استعملتها ليا مليحه للجرح، ليه ما استعملتهالوش. مي الا تحبي الا شتيه ما براش تقدري تستعملي له هذه، دير 200,000 غاليه، جو بريفير زيت زيتون خير. هذه الختانه. واش كاين تاني؟ تلقاو يتباعوا واحد لي سليب جايين شغل بلاستيك فيهم بوش تاع بلاستيك زعما باش تحميه ما تقيسوش لاكوش. انا هذيك شفتها خساره برك، بريفير نشيلو لاكوش كبيره عليه ونديرو زيت الزيتون حاجه طبيعيه. واش كان تاني؟ دونك هو لازم يتهوى الجرح باش كنت تغلقيو على لاكوش اليامات الاولين الجرح ما يبراش. دونك لازم تخليها لاكوش مفتوحه، غطيه برك باش كي يبول حاشاك ما يقيسش الحوايج ولا حاجه اخرى. نورمالمون هذه هي فوالا. هذه بالنسبه للختانه. الختانه ما ديرلوش الحمى اي حاجه صح. نهار الاول يبكي بصح انا غير درت له الزيت ودواء الحمر سكت. ما من الليله هذيك رقد لي نورمال. عسيه برك كل شويه ديري له دواء الحمر وبالك على ليكوش. ولازم تاني تعسيه لا بروميير فوا اللي يبول فيها، باسكو كاين بعيد الشر اللي يغلطوا لهم ولا عفسه تصارهم كومبليكاسيون يولي ما يقدرش يبول. نتي عسيه غير يبول معناتها سي بون نورمالمون كلش لاباس ان شاء الله. هذه بالنسبه للختانه. قلت لكم تاني كي البوشه نيفو واش نديرو لافاج نازال باش بلو صالي بالاناسيا لو صالي ولا سيروم يسمى سيروم. قلت لكم انا كاين 3 انواع، كاين هذه ولا بوتي صغيره هذيك وكاين هادو. انا في الاول شريت له هادو بس هادو غاليين 3000 الوحده غير باش ديريها له اون فوا. هذه 15,000 تما هذه تشد لك تقدر تشد شهر نورمال. هذه في نهار خلاص. انا واش درت؟ شريت لا سيرانغ الكبيره كاع تاع 20 مليلتر نجبد بيها. بون درت شريت زوج دو سيرانغ ما قعدتش نجبد بها لي ونفرق. دونك شريت دو سيرانغ نجبد من هذه نديرها هنا نجبد نعمرها ومن بعد نديرلو في نيفو هكا نديرلو في نيفو ديالك. رماركيت بلي لا سيرانغ هذه ما ديريش ليفي سويتي. دونك واش درت؟ استعملت زوج من هادو تاع اونيدوز، استعملت زوج ومن بعد اشاك فوا نغسلهم ونعمرهم بلا سيرانغ ونستعملهم باسكو هادو الشكل تاعهم هنايا مع لا تيكستور تاع هذه تساعدك كي تطبعي تخرج رابيدمون بارابور لا سيرانغ. انا تجيني واعره. دونك كاين عندي زوج فارغين نستعملهم نعمرهم بلا سيرانغ ونستعملهم. هي لا تكنيك كيفاش لا تكنيك تاع هذه. انا الماء هذا دو بريفيرونس بيسك في البرد الماء يكون بارد انا نحطه فوق الشوفاج. هذه نخليها ديما فوق الشوفاج تسخن لي. عندي شوفاج تاع الماء دونك ماشي سخون بزاف. هذه تولي الماء هذا يولي دافي تما كي نديرهولو في نيفو ما يوجعوش بارابور كنديرلو ماء بارد. صافي الماء يكون دافي نجبد بهذه بلا سيرانغ نعمر فيه هادو. درتلو زوج كل نيف نديرلو وحده نعمرهم يكون الماء دافي. ومن بعد واش ندير؟ لازم نغلق له فمو نطبع له نحكم له راسو هكا ندير له لو مونطون تاعو هنايا نحكم له راسو من الفوق باش نغلق له فمو. لازم فمو يكون مغلوق وكان يخلي فمو مفتوح يبلع الماء هذاك يتنفس الماء هذاك يبلعو. دونك لازم تغلقي له فمو وتغلقي له جهه من نيفو بهذه دوري له راسو على الكوتي. دوك نوريكم في لا فيديو كيفاش ندير. دوري له راسو على الكوتي ومن بعد هادي ديريها له نيفو لي من الفوق في الثقبه الفوقانيه راكي غلقت له بيان سور فمو. ديري له هذه الثقبه الفوقانيه وتعبزي يخرج له الماء من الثقبه التحتانيه. الا شتي نيفو معمر ولا مبوشي كتري حتى تولي تشوفي الماء هذاك يخرج صافي. زيدي له الجهه الاخرى. ما باليش لا فهمتي ابوبخي. لازم فمو يكون مغلوق تغلقي له فمو تحطي له راسو على الكوتي بحيث نيفو جو يكونوا ثقبه من فوق ثقبه من تحت. انتي ديما تخدمي بالثقبه الفوقانيه تعمري بالثقبه الفوقانيه يخرج من الثقبه التحتانيه ومن بعد دوري له راسو للكوتي الاخر وعاوديها له. انا قلت لكم نستعمل هذه خير لا سيرانغ ونستعمل هذه باسكو هذه اللي تجيني رخيصه تشد لي شهر لشهرين على حساب شحال نقدر نستعملها.
كي تكملي باش هذاك ليكسيدون تاع الوسخ تاع ليفو والماء باش تنحيه تستعملي موشني بون انا شريت مع الاول هذا لو تراديسيونيل اللي تعرفوه كامل عند لو فارماسيان. هذه تجبدي بفمك يتسمى، ديري هنايا تفتحي هذه باش نفتحها، تفتحي هذه ديري داخل القطن تغلقيها تجبدي منها بفمك. هذه ديريها له في نيفو تبوشي له وحده، تبوشي له الجهه الاخرى وحده تدخلي فيها باش كان تخلي بالك الجهه مفتوحه تجبدي في الهواء. دونك تبوشي له هذيك وتجبدي منها بفمك. انا كنت شريت وحده لوكال، هذه شي لوكال شريتها 30,000 ومن بعد تمتم تكسرت لي باسكو اشاك فوا لازم تغسليها بلو جافيل. بعد كل استعمال تنحي القطن هذاك تغسليها لداخل بلو جافيل سينو يتكاثروا لي بكتيري فيها. قلت لك اشاك فوا خدمت واقع 3 فوا بعد كسرت لي. وليت شريت هذه 50,000 زعما تاع فرنسا نورمالمون فوالا ميد ان فرانس، مي هذه كيف ما عجبتنيش فريمون. وليت شريت هذه شيكو تاع شيكو، هذه شريتها شويه غاليه، شريتها 75,000. هذه اللي عجبتني فيهم كامل. هذه واش فيها جونغ هذه تاع سيليكون، هذه كيف سيليكون طريه. هذه واش فيها حاجه مليحه ما تجبديش بفمك. هذه اشاك فوا لازم ديري قطن لازم كذا، هذه لا هذه عندك برك تعبزي هذه هكا تبوشي له وحده من لي ناغين ودخليها له في لا ناغين دوزيام وتطلقيها تجبد وحدها. ما تشوفيش الوسخ حاشاك بارابور لهذه فريمون تعيفني. دونك انا جو بريفير هذه بزاف افيكاس. مام بلا ما نديرو هذا كي نحس بلي نيفو راه معمر نرفدها برك ندير هكا نبوشي له ناغين ندخلو في الاخرى نخليها تجبد. هذه بزاف افيكاس شريتها 75,000 بصح ما ندمتش عليها. هادو باغ كونطخ خدمت عليهم فيها بزاف خدمه وتعيف تاني. فوالا دونك انا قلت لكم هادو دو بريفيرونس سيروم شري هادو وشري جوج من هادو تاني يتباعوا بالحبه 3000 الوحده. دونك شري برك زوج وعودي استعمليهم غسليهم بلو جافيل. هذه تان بعد كل استعمال غسليها بلو جافيل. واش كاين تاني؟ البيتادين كيما قلت لكم للجرح الا كان مجروح ولا حاجه ما ديريلوش دواء احمر في الجرح باسكو يوسخ، ديريلو دو بريفيرونس بيتادين. فوالا نسيت ما قلت لكمش كي تكملي بالموشني وتكملي بهادوما تنقيلو ليفو ومسحيلو الداخل بكوطون تيش تاع لي بيبي. فوالا نورمالمون هذا واش كاين في الصحه تاع البيبي. نورمالمون قلت لكم كلش. الا عندك اسئله ولا بوزيهم في لي كومونتير. الا عجبتك لا فيديو خلي ليها بوس باش نعرف اذا نكمل ولا ما كان. لا بروشين فيديو ان شاء الله نوري لكم الحقيبه تاعي كي نخرج واش ندي معايا. سلام.